عندك حبه بسباس كبيرة ولا زوج حبات صغار؟ واه عندي، شنديرو بيهم؟ جيبيهم وروحي نديرو بيهم ابن واروع عصير ممكن تذوقيه. وزعما بنين هاد العصير اللي نديروه بالبسباس؟ اي ما تفهمي واش من فاكهة استوائيه خدمتيه بها، والله ما يبان بلي بسباس، يجي بنه بنه بنه. يلا نجربوه، ما خاسرين والو. alors اول حاجة راح نجيبو blender اللي راح نديرو فيه ال jus، ونجيبو حبه تاع بسباس كبيرة نكونوا مطيبينها غاية ولا زوج حبات صغار. انا هنا استعملت زوج حبات صغار. ال jus تاع البسباس ما غاديش نقيسوه، راح نزيدو عليه ونعبرو لتر تاع ماء، معناتها لتر تاع الماء راهي مخلطه بين الماء عادي والماء اللي طاب فيه هذاك البسباس. كيما هنايا الماء تاع البسباس اللي كان عندي زدت عليه وعبرت نص لتر الاولى، après زدت نص لتر واحدة اخرى تاع ماء وفرغتها في ال blender. ونزيدو عليهم كاس تاع عصير ليمون، تقدروا تستعملوا الكاس تاع ام وليد. راح تزيدوا عليهم زوج ياغورت، تختاروا اي ذوق نتوما تبغوه. انا هنايا استعملت ال nature parce que الاخر ما راهش يجي vrai yaourt، راه يجي تخصص لبني، وعلى هذه عوضته بال nature. donc نتوما ديروا كيما تبغوا، وتزيدوا عليهم السكر على حسب المذاق. كيما انا هنايا درت كاس، في البداية ما فرغتوش كاع خليت شوية، mais après في الخلط كملتها. donc هاد الكمية دات لي كاس complet، mais السكر يبقى على حسب الاذواق، كاين اللي يبغي ينقص كاين اللي يبغي يزيد. تخلطوا كلشي مليح وهكا بصحتكم ال jus تاعكم راح يكون واجد. جا بزاف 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 بنين، في الدار كاع عجبهم وكمل في نهارو. on dirait راكم تشربوا في الشربات وحدها وما يبانش كاع ال goût تاع البسباس. مستحيل واحد يشربو ويعرف بلي فيه البسباس. déjà في الدار عجوزتي ما تبغيش البسباس، mais شرباتو ما فاقتش كاع راهي تشرب. جربوه وما غاديش تندموا عليه. pour plus de recettes ما تنسوش تخلوا les j'aime، commentaire وتابونيو. à la prochaine.